استنى لما نكد عليك. عملوا دراسة على 10,000 حالة، لقوا إن المتوسط البني آدم الطبيعي بيضيع 55 يوم في السنة، مش 55 دقيقة ولا 55 ساعة، 55 يوم بيضيعوا في التسويف. وانت ما تقنعنيش ان غايتك في الحياة اللي انت تقعد تتفرج عليا وعلى فيديوهاتي. اكيد انت وراك حاجة اهم مني ومن فيديوهاتي المفروض اللي انت كنت تعملها، بس قلت بقى انا افتح الفيسبوك ولا اليوتيوب اشوف لي فيديوهين وبعدين اقوم اذاكر. ولا انت لما قلت برضه هتشوفي نفس الفيديوهين وتقومي تطلعي الغسيل من الغسالة بدل ما يكمكم. والتقيلة اللي سايب الصلاة وقاعد دلوقتي يتفرج عليا. ايوه انا بتكلم عنك انت، يا اللي سايب مذاكرتك وسايب اللي وراك وقاعد بتتفرج على فيديو عن التسويف عشان خاطر تريح ضميرك انك بتعمل حاجة مفيدة. عندك اهداف صح؟ كلنا عندنا اهداف. هبدأ مشروعي، هبطل السجاير، هروح الجيم، هبدأ مذاكرة بعد الاجازة. بس يا راجل الاجازة خلصت بقالها 4 شهور وانت لسه بتقول هبدأ لما المود بتاعي يتظبط. وانت مودك مش هيتظبط الا ليلة الامتحان الساعة 3 الفجر وانت قاعد بتعيط ان السنة ضاعت منك. انا عارف انك عندك اهداف كبيرة، بس في وحش كاسر واقف قدامك اسمه بكرة. بكرة اللي ما بيجيش، الاسبوع الجاي اللي ملوش نهاية، لما اقوم واعمل فنجان قهوة واعمر طاسة اول. اديك جيت لي عشان خاطر انكد عليك. لا بهزر معاكم، ربنا العالم انا بحبكم قد ايه. انا مش جاي انكد عليك ولا حاجة، ده انا الوحيد اللي جاي اقول لك الحل. احب اقول لك اللي بيحصل لك دوت مش كسل يا صديقي، اللي بيحصل لك دوت اسمه بروكراستينيشن او التسويف. وعلم النفس بيقول ان التسويف دوت بيضرب الناس الطموحة. ايوه يعني انت طموح. الناس اللي عندهم اهداف كبيرة هم الناس اللي بتقف قبل ما تبدأ، اما اللي ما عندوش اهداف اساسا فدوت بيقف يعمل كوباية شاي بالنعناع ويقعد تاني. النهارده هنفهم ليه المخ بيعمل كده، وهنتعلم ايه الحاجة الوحيدة اللي العلم بيقول انها تكسر التسويف من جذور. بس الاول اهلا بيك، فخد نفس مع الدك، خد نفس عميق وتعالى. سنة 1972 في ستانفورد عالم اسمه والتر ميشيل. والتر ميشيل عمل تجربة هتفضل في دماغك العمر كله. جاب شوية أطفال وحط كل طفل في أوضة، وحط قدام كل طفل مارشميلاي حتة كاندي، وقال لهم أنا هخرج 15 دقيقة وهرجع، اللي مش هياكلها هديله واحدة تانية. مشروع مربح 100%. انت بتعمل ايه في المشروع بتاعك؟ بتبقى محتاج ان راس المال بتاعك يزيد. راس المال بتاع الطفل في الوقت دوت هو حتة الكاندي دي. لو فضل صابر 15 دقيقة الحتة هيبقى 2، يعني راس المال هيتضاعف. شايف ايه اللي بيحصل؟ ده مش اختبار حلو، ده اختبار للمخ كله. والتر ميشيل كان فاضي، تابع الاطفال ديت 40 سنة. 40 سنة وهو بيتابع سلوكهم. لقى ان الاطفال اللي ما كلتش حتة الحلوى وفضلت صابرة ال 15 دقيقة كانوا أنجح جدا في علاقاتهم، كانوا أشطر في المدارس، كانوا أبعد عن الإدمان، وكانوا أكتر دخل. بس هنا السؤال اللي محدش سأله، ليه الطفل كل حتة الكاندي مع إنه عارف إن في مكافأة أكبر مستنياه لو ما كلهاش؟ العلماء في الأبحاث الحديثة اكتشفوا الإجابة. المخ في الوقت دوت مش بيفكر في الأهداف البعيدة، المخ بيهرب من مشاعر صعبة في اللحظة دي. لما تفكر في المهمة الصعبة في جزء في مخك اسمه اللوزة الدماغية أو الأميجدالا. الأميجدالا اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده كذا مرة، خصوصا في فيديو الحرب اللي يظهر عندكم دلوقتي في الإشارات فوق، تبقوا شوفوها هيعجبكم. المهم الأميجدالا دي بقى بتعمل إيه؟ بتقول لك خطر، احذر، ما تقربش. وإيه أسهل هروب من الخطر دوت؟ اللي أنت تقوم تنظفي الأوضة اللي أنت ما نظفتهاش من زمان، أو أنت تقوم تدور على البلية اللي ضاعت منك في تانية ابتدائي تحت الكومودينو. أهو أي كلام يا عم الحاج يضيع الوقت. يعني التسويف مش ضعف إرادة، التسويف وسيلة مخك بيعملها عشان خاطر يهرب من مشاعر القلق والخوف من الفشل. حتى لو هتفتح يوتيوب أو فيسبوك تشوف لك بوستين. ومناسبة يوتيوب وفيسبوك، أخوكم الدك محتاج دعمكم على يوتيوب. صفحة خد نفس على يوتيوب بكح تراب. بقى منظري وحش قوي قدام يوتيوب ومش مصدق إن حبايبي كتير على فيسبوك. ربنا يزيد ويبارك. نرجع لموضوعنا. فين بقى الحل الوحيد اللي وعدتكم بيه في الأول؟ سنة 2010 عالمة اسمها فوشيا سيروا عملت دراسة على مجموعة كبيرة من الناس اللي بتعاني من التسويف. المجموعة الأولى بعد ما كانوا بيسوفوا كانوا بيعاقبوا نفسهم، أنا فاشل، أنا مش نافع، أنا مش هجيبها البر. المجموعة التانية بعد ما سوفوا كانوا بيسامحوا نفسهم، كانوا بيقولوا اللي حصل حصل، اللي فات مات، وهنبدأ من دلوقتي مش هنسوف تاني. النتيجة كانت غير متوقعة بالمرة. المجموعة اللي عاقبت نفسها وجلدت نفسها سوفت أكتر المرة اللي بعدها،
والمجموعة اللي سامحت نفسها سوفت أقل. يعني الحل مش إنك تجلد نفسك، الحل إنك تسامح نفسك وتبدأ من دلوقتي حالا. استنى، رايح فين؟ كمل الفيديو الأول، الفيديو فاضل فيه دقيقتين. يعني أنت بقالك من 2019 تسوف وجاي على الدقيقتين بتوعي وعايز تقوم؟ اسمع آخر حاجة وبعد كده قوم. في قاعدة اكتشفوها حديثة اسمها قاعدة ال10 دقايق، مش قاعدة الدقيقتين القديمة، لا، قاعدة ال10 دقايق. دي في علم النفس وفي تطوير الذات دي أحدث حاجة وأشرس حاجة. بتقول إيه بقى قاعدة ال10 دقايق؟ قول أنا هعمل الحاجة اللي أنا عايز أعملها لمدة 10 دقايق وهوقف. يعني أنت مثلا عايز تذاكر، هتفتح الكتاب 10 دقايق، خلصت صفحة، خلصت 2، خلصت المنهج كله، هم 10 دقايق وهوقف. أقول لكم على مفاجأة، 80% من الناس اللي مشيت على قاعدة ال10 دقايق كملوا اللي في إيديهم للآخر. أصل المخ ما بيخافش أصلا من الشغل، بيخاف من البدايات. اللي بيحصل إيه؟ لما أنت تبدأ مخك بياخد اللوزة الدماغية اللي هي الأميجدالة على رجليه ويطبطب عليها وينيمها، فبرمجة التسويف بتتكسر. في علم النفس في فرق بين نوعين من الناس، ناس بتحط لنفسها جدول كبير جميل ضخم وتقعد تتفرج عليه، وناس تانية بتحط جدول صغير قد كده تحط فيه مهمة صغيرة قد كده ويبدأوا تنفيذه حالا دلوقتي. النجاح في الحياة مش بيجي من يوم واحد بتعمل فيه كل حاجة، النجاح بيجي من حاجة واحدة صغيرة تعملها كل يوم لمدة طويلة. التليلة الضخمة اللي بتشيل 500 طن بتبدأ ببطء مستفز، بس لما تتحرك مفيش قوة تقدر توقفها. أهو أنت كده. السؤال اللي عايزك تسأله لنفسك دلوقتي قبل ما ننهي الحلقة، إيه الحاجة الصغيرة اللي تقدر تبدأ بيها دلوقتي حالا بعد الفيديو دوت؟ ولو الإجابة إنك ما عندكش حاجة تعملها، أنا أقول لك تعمل إيه. اعمل شير للفيديو دوت، واعمل لايك، واعمل اشتراك في القناة. ولو بتتفرج على الفيديو من الفيسبوك فروح العمني على صفحة اليوتيوب، قلت لكم الصفحة بالكح وتراب. أقول لك حاجة، شوف فيديو على فيسبوك وفيديو على يوتيوب، واشوفكم إن شاء الله الحلقة الجاية. سلام.